ما شاء الله ما شاء الله. ثم رددناه أسفل سافلين. ما شاء الله. lagi dua kita balus. بسم Dulu الله itu balus. الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد ما شاء الله. في صوتك وعقلك ما شاء الله. زوجي في زوجه في زوجه غزك أو ثم رددناه أسفل سافلين. بارك الله في زوجي ما شاء الله ما شاء في الله. شرقك في الشرك. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد ما شاء الله. وليس الشيء رقمات المستقبل. ثم رددناه أسفل سافلين. ما شاء الله ما شاء الله. عجب. جواب الجواب. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما شاء الله. جواب التيز. جواب التيز. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله ما شاء الله. بسم فصل لربك وانحر. ما شاء الله ما شاء الله. إن شانئك هو الأبتر. بسم
صدق